سلام الله عليكم أصدقائي صديقاتي. اليوم إن شاء الله تعالى غادي نكمل معكم الدرس ديال لوسون 3 مونتاج إلكتريك، مونتاج أون سيري، مونتاج أون ديريفاسيون، باج 162. عندنا في هذه الفقرة أصدقائي سؤال: qu'est-ce qu'un montage électrique en série؟ الجواب على هذا السؤال: dans un circuit électrique on peut relier les épaules les uns à la suite des autres en ne formant qu'une seule boucle. On réalise alors un montage en série. شنو الجواب ديال هذا التعريف ديال المونتاج إلكتريك اون سيري؟ تركيب دارة على التوالي تتكون في دارة كهربائية، تتكون المصابيح مركبة على التوالي. إمتى؟ إذا ركب أحدها تلو الآخر، تيكون واحد تابع للآخر، فتتكون الدارة الكهربائية مركبة على التوالي. وفي حالة ما إلا خسر واحد المصباح أو حيدناه أو أزيل تتصبح الدارة مفتوحة، يعني تتصبح الدارة مفتوحة، ما تيبقاش يدوز فيها التيار الكهربائي، يعني نو فونكسيون با. هذه حاجة. عندنا هاد لابارتي جو رياليز اون اكسبيريونس. عندنا هاد التجربة هادي فيها هنايا كاين جينيراتور وعندنا المصباح وأسلاك التوصيل، وكذلك هنايا عندنا جينيراتور ومصباحان وأسلاك توصيل. Réalise un circuit électrique simple contenant un générateur, une lampe et des fils de connexion. أسلاك توصيل. إلا بغينا نديرو هاد الدارة الكهربائية فترسمو، مادام عندنا هنا مصباح واحد فترسمو واحد المصباح اللي هو هذا، والبيل هنا البليس وهنا الموا، وأسلاك التوصيل، زائد عندنا هنايا هذا اللي نديرو هنايا. ما بالنسبه لهذا الشكل هذا اللي عندنا هنايا، عندنا جوج المصابيح، فتنحاولوا اننا نرسموا جوج المصابيح. تيكون عندنا الكروه هكا، وتنديروا البيل الجينيراتور تيكون عندنا هنايا غير الجينيراتور، عندنا جوج المصابيح وجينيراتور واسلاك التوصيل. فما تنزيدوا حتى شي حاجه، تنحاولوا اننا نوظفوا جميع العناصر اللي عندنا واحد جوج ثلاثه، فتيكون عندنا ثلاثه العناصر في الداره زائد الاسلاك. وكذلك هنا عندنا مصباح وعندنا جينيراتور وعندنا اسلاك، فما تنزيدوا حتى شي حاجه من عندنا، تنوظفوا فقط اللي عندنا اوبزيرفي لا لامب. لاحظ المصباح، تيبان لينا هنايا ان المصباح منور مزيان والاضاءه فيه جيده. اجوتي اون دوزيام لامب دون لو سيركوي اجوتي، زدناه. هذه هي في المرحله الثانيه اللي زادوا فيها المصباح. كان مصباح واحد كانت الاناره جيده. اصدقائي من زدنا واحد المصباح ثاني فلاحظنا انه الاناره ولات ضعيفه. علاش؟ لان الاناره اللي كانت عندنا في الاول تفرقت على جوج المصابيح، لذلك ما بقاش عندنا ليكليغاج كيف كان في الاول. اوبزيرفي ا نوفو لي دو لامب، قالك لاحظ من جديد هاد المصباحان. كيف ما قلت لكم اصدقائي اننا الملاحظه اللي لاحظنا على هاد المصابيح ان الاضاءه ديال المصباح الاولاني ماشي بحالهم. هنا ليكليغاج كان واضح وكانت الاضاءه كانت جيده، هنايا الاضاءه ضعيفه، السبب انه زدنا واحد المصباح. قد ما زدنا المصابيح تتوصل الى درجه ان المصباح تيطفى، يقدر واحد يشعل وواحد يطفى، يقدروا يطفوا بجوج، يقدروا كلشي يطفوا في مره. علاش؟ لحد عندنا هنايا التركيب على توالي، يعني تتكون عندنا هنايا وهو المونتاج اون سيري. والمونتاج اون سيري ما تيستحملش ان يكونوا فيه المصابيح عده. الا كان مصباح واحد تتكون الاناره جيده، ولكن الا زاد مصباح اخر تتصبح الاناره ضعيفه. نتمنى انني كنت وفقت في انني نفهمكم. page 163. J'observe et j'interprète. Dans le premier montage, l'éclat de la lampe est-il fort, faible ou normal? Dans le premier montage, l'éclat est fort. جيدة كيف ما شرحت لكم سبق وشرحت لكم. Comment varie l'éclat des lampes dans le deuxième montage? Quand on a la lampe, l'éclat était fort, mais quand on a deux lampes, l'éclat était faible parce que le montage était en série. عندنا المونتاج على التوالي، فمني تنزيدو شي مصباح الإضاءة تتضعف. Que se passe-t-il si on permute les deux lampes? ماذا شنو سيوقع مني تنغيروا هاد المصباحين؟ شنو غادي يوقع؟
من غنغيروا هاد المصباحين نفس الاضاءه غادي نحصلوا عليها، حيت المشكل ماشي في المصابيح، المشكل هو ان التركيب على التوالي، هو ان المونتاج اي اون سيري، يعني ليكلا ريست لو ميم، غتبقى نفسها. que se passe-t-il quand on dévisse l'une des deux lampes؟ شنو غيوقع الا فككنا وحده من هاد لي لامب، الا فتحنا وحده الا فكيناها شنو غادي يوقع؟ لو سيركوي غيولي مفتوح et c'est ouverte et les autres lampes ne fonctionnent pas، يعني غتصبح الدار مفتوحه والمصابيح الاخرين ما غاديش يبقاو يشتغلوا. كان هذا هو الجواب على هذه الاسئله اصدقائي اللي تابعين للدرس في الصفحه 163. عندنا هنايا schématiser le montage du premier et du deuxième circuit. بالنسبه للمونتاج ديال الشيماتيزاسيون ديال المونتاج 1 فيه فقط جينيراتور، فيه المصباح فقط والجينيراتور واسلاك التوصيل. ما بالنسبه للدوزيام مونتاج عندنا فيه جوج المصابيح وعندنا فيه الجينيراتور واسلاك التوصيل، فما تنخرجوش على المضمون وما تنخرجوش على المكونات فقط اللي عندنا. قد اللي تنحطو عندنا مصباح وجينيراتور تنحطوه زائد اسلاك التوصيل، وهنا عندنا مصباحان وجينيراتور واسلاك التوصيل، فتنكونوا جاوبنا على السؤال ديالنا. اما بالنسبه combien de boucles contient chaque circuit contient une seule boucle، بالنسبه للتركيب على التوالي بالنسبه للمونتاج en série فتكون فيها une seule boucle. Page 164. Qu'est-ce qu'un montage électrique en dérivation? Le montage électrique en dérivation permet de fonctionner normalement sous la même tension plusieurs appareils avec un seul générateur. كان هذا هو الجواب على تعريف ديال المونتاج électrique en dérivation. بالعربية فتركيب الدارة تكون على توازي إلى كانت تكون المصابيح مركبة على توازي إذا وصل مربط كل مصباح مع مربط آخر. هذا هو التعريف ديال المصابيح المركبة على توازي. في التركيبات على التوازي لا يؤثر إتلاف أحد المصابيح على إضاءة المصابيح الأخرى، وكذلك في المصابيح والإنارة العمومية والمنزلية المصابيح كلها تتكون على التوازي أصدقائي. هذاك الشيء علاش ما تتاثرش الاناره حيت تيخسر لينا واحد المصباح في المنازل ديالنا. لذلك فتنقول ان المصابيح كلها اللي بالبيوت في المنازل هكا وفي الانارات العموميه تتكون مركبه على توازي في مونتاج اون ديريفاسيون، لانه المونتاج اون سيري ما تيسمحش الاضاءه تبقى منوره في حاله ما تنزيدو شي مصباح فتتلف الاناره والدار تصبح مفتوحه. نتمنى انني نكون شرحت لكم جيدا. عندنا الباج 164. Je réalise une expérience. Réalise un circuit électrique simple contenant un générateur, une lampe et des fils de connexion. قال لك نشئ واحد الدارة الكهربائية تيكونوا فيها الجينيراتور واللامب وكذلك اسلاك التوصيل. بالنسبه لهاد الدارة الكهربائية فتيكون فيها هكا تنحطوا فيها البيل بليس والموان، تنديروا اسلاك التوصيل وتنحطوا فيها المصباح، تيكون هذا هو الجينيراتور. فما تيفوتش ان تيكون عندنا هنايا المصباح والجينيراتور واسلاك التوصيل. اوبسيرفي لا لامب. كيف هي لا لامب؟ لا لامب عندها اناره جيده، اناره جيده elle était fort. قال لك brancher entre les deux bornes de L1 une deuxième lampe L2 identique. observez à nouveau les deux lampes. قال لك غادي نوصلوا واحد اللمبه اخرى مع هاد اللمبه اللي كنا درنا في التجربه الاولى، وعاد عندنا هو التمثيل الثاني اللي هو هذا. قال لك observez à nouveau les deux lampes. قال لك لاحظ مجددا هاد لي دو لومب شنو كاين فيهم، يعني الملاحظه الفرق في التغيير في الاناره. اللي لاحظنا انه الاناره تتبقى نفسها جيده والاناره راها قويه اليتي فورت. ديفيسي لان دي دو لامب، يعني هنا نقطعوا واحد البلاصه باش غادي يطفى عندنا واحد المصباح. شنو تنلاحظوا ان المصباح اللي تيكون مرتبط بالجينيراتور تيبقى منور، يعني مشتغل، ما تيطرا فيه حتى شي تغيير. هذا تيدل على ان تركيب الدارة على التوازي ولو يطفى لينا مصباح تيبقاو المصابيح الاخرى
مشتغله. يعني هاد التركيب اللي تنشوفو فيه دابا راه هو تركيب اون ديريفاسيون، تركيب على التوازي. وهذا هو لافونتاج اللي كاين في التركيب على التوازي، تيخسر لينا مصباح تيبقاو الباقيين خدامين. اما التركيب على التوالي فلا خسر لينا مصباح ولا طفى لينا واحد حتى الاخرين تيطفاو، ولا حتى الاخرين الا خسر لينا واحد الاخرين تيطفاو، ولا تصبح عندنا الاضاءه ضعيفه فابل. غادي نشوفوا هذا السؤال هذا. J'observe et j'interprète. Dans le premier montage, l'éclat de la lampe est-il fort, faible ou normal? Forte. كيف ما شرحت لكم راه الإنارة جيدة. Comment varie l'éclat des lampes dans le deuxième montage? كيف ما سبق شرحت أن الإضاءة ما تغيرتش وبقاو لي دو لامب راهم الإنارة ديالهم جيدة. Donc l'éclat dans le deuxième était fort comme l'éclat dans la première lampe. يعني بقات هي منورة جيدا. Que se passe-t-il si on permute les deux lampes? السؤال تيقول فحال ما استبدلنا هاد الجوج ديال المصابيح شنو سيوقع؟ l'éclat ne change pas. الإنارة ما تتغيرش وما تتبدلش. Que se passe-t-il quand on divise l'un des lampes? إلا طفينا واحد في هاد المصابيح l'autre lampe ne teint pas، يعني elle reste fonctionner، تتبقى مشتغلة وتتبقى خدامة. دونك أصدقائي صديقاتي وصلنا لنهاية ديال هاد لاباج 164. ان شاء الله تعالى تابعوني، غادي نواصل معكم لي زيكزارسيس ديال الفيزياء وكذلك لي ماتيغ اخرين، فلا تبخلوا علي بلايك وكذلك دعمي في القناه والاشتراك، وكذلك ضغط على زر الاشتراك حتى يصلكم مني كل جديد. متمنياتي لكم بالتوفيق ان شاء الله تعالى. تحياتي اليكم جميعا.